بعد ما شفنا لي كومبوزونت نتاع الانترفاس اكسل، قبل ما نزيدو نقدمو لازمنا نحكيو على لي راكورسي والا لي شورت كاتس، واللي هما اون سيري نتاع دي زابوي على الكلافيي يخليونا نحلو دي كوموند ونستعملو دي كوموند في اكسل دون فاسون رابيد. هوني باش نوريكم السيت نتاع مايكروسوفت اللي فيه لي راكورسي، ليان تلقاوه في الديسكريبسيون نتاع الفيديو. وهوني رسال مايكروسوفت حطت لنا لي راكورسي، اكثر راكورسي يوتيليزي في اكسل، وتلقاو ليستا كامله نتاع لي راكورسي بور ماك وبور ويندوز حتى اي او اس واندرويد تلقاوها. و لي راكورسي هذوما ماكش سونسي تحفظهم، مي على قد ما تستعملهم مش تحس اللي هما تولي تتفكرهم ناتوريلمون، ويوليو يعاونوك في الخدمة ويخليوك تابليكي دي كوموند دون فاسون تري رابيد. دونك احنا في الكور نتاعنا كل مرة نستعمل فيها راكورسي باش نعطيكم السيري نتاع الفلس اللي تنزلوا، وباش نوريكم بالكلافيي كيفاش تتعمل، على خاطر فما دي راكورسي تقعد نازله على فلسه ومن بعد تعمل فلس اخرى، وفما دي راكورسي تنزل على فلسه ومن بعد تنزل على فلس اخرى. دونك كل ما نستعمل ان راكورسي جو بارتاج الكلافيي، و بارتاج اوسي الفاسون اللي نعملوا بها الراكورسي. دونك باش نشوفوهم سو سون دي كوموند ياسر اوتيل، و يربحونا برشا برشا وقت.